السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جالنا الجهاز السيفن بلس ده طبعا بالعيب بتاعه المشهور اي سي صوت. بعد الفحص اتأكدنا ان هو اي سي صوت، مكانش شغال ولا سماعة ولا كان بيطلع صوت، بس اللي هو الحمد لله كل حاجة شغال. فالعميل معانا كانت ايه المشكلة معاك؟ ما كانش بيجيب صوت خالص وفتح السبيكر على طول، ما كانش بيقفل السبيكر. تمام، احنا بعد رفع اي سي صوت وعمل البريدج كل حاجة اشتغلت الحمد لله، طبعا تحت اشراف الباشمهندس اسلام شاهين وفريق ابل.